بغيت نخليك معايا عافاك. Oui, qu'est-ce qui se passe؟ Bon، انا عندي 22 عام. و l'histoire اللي عندي صراحة شحال هادي ملي كنت باقا صغيره. دابا شنو المشكل اللي قلتي لي طلعيني c'est urgent؟ شنو المشكل اللي عندك دابا؟ جملة مفيده. دابا هو ملي بقيت كنتفرج في les lives ديالك بحال الا بديت كندير واحد الفلاش باك اللور لواحد الحوايج اللي انا كنت ناسياهم ولا ما كنتش رده ليهم البال. Du coup ملي كنت عندي 5 سنين بحال هكا، كانت عندنا واحد الخدامة في الدار اللي كنت كنعس معاها في la même chambre. Tes parents كانوا كيخليوك تنعسي مع la femme de ménage في نفس البيت؟ Oui، حيتاش انا كنت كنبكي، كنت كنقول لهم بغيت نعس معاها حيتاش كانت ظريفة معايا. شحال كان عندك وكلشي. صراحة ما عقلتش، ما نكونش فايته 5 سنين. D'accord، كانت كتقيسك ياك؟ Voilà، كانت كتقيسني و une fois كينعسو موالين الدار وكيتطفى الضو كتبقى تقول لي قيسي لي هنايا. وانا عاقلة على واحد اللقطه، ما عرفتش كيفاش عقلت عليها، c'est que كانت كتقول لي لحسي ليا التوتون. ايوا دابا هادشي كله رجع لك à la surface ياك؟ Voilà، وهادشي زعما غير بزاف من شوية اللي انا ما vraiment راه هادشي كانت تمحى ليا من بالي totalement. بغيت غير نقول لك حتى حاجة ما ديما كتمحى حبيبه، حتى حاجة ما كتمحى، كلشي كيبقى في le cerveau حتى كتجي الوقت فاش داكشي كيبدا يبان كي déclenche. حتى حاجة ما كتمسح، rien rien. ايوا دابا شنو بغيتي دابا؟ دابا راه خصك دوزي en thérapie، ما عندكش الحل. دابا des fois زعما كنقول بلي هادشي زعما راه ما مأثرش عليا ولا شي حاجه، mais هكا فاش كنبقى نتفكر vraiment مازال عندي داك واحد اللقطة من بالي، هو كان طافي الضو وكانت هكا مطلعه رجليها وخاشيني تحت ليزار، كتقول لي شوفي هانتي لحسي ليا سميتو، وراه زعما راه بزاف د البنات جاراتنا كيبغيو اني نمشي نعس معاهم، راه الا قلتيها لماماك ما غنبقاش ندير معاك هادي وهادي، وكتبقى تقول لي هانتي شوفي كيفاش تقيسي. Tu es une victime d'une violence. ودابا vraiment ما عرفتش، des fois دابا surtout في الصيف فاش كنت شفتها vraiment فاش شفتها بحال قلت رجع ليا داكشي، بغيت نمشي انني نهضر معاها نقول لها، وكنت شفتها كانت شاده بنتها في يديها، نقول لها زعما تخيلي نهار عرفتي والله غير اليوم هكا كنت في الطواليت ورجعت لي ديك سميتو البالي، ما عرفتش، المهم كانت قاستني. الا ما مشيتيش تخيلي دخلت لل toilette. Non, j'ai jamais fait thérapie. الا ما مشيتيش la thérapie فاش يبقى هادشي يطلع لك يطلع لك يطلع لك وغتبداي تفواراي، غير كيقول لك على هادشي شي كارثة. انا كنعاود الصراحة ما عرفت، قلت لك انا اللي عاقلة هو هاد اللقطة جاتني، هو انني دخلت للطواليت وخديت التيد وبديت كنغسل بيه سميتو ديالي. D'accord، وإلا حيتاش قاستني ولا ما عرفتش شنو. الا ما مشيتيش la thérapie، الا ما خديتيش rendez-vous غدا عند psychothérapeute، tu risques de sombrer في كارثة من الكوارث. D'accord؟ يلا درنا le live البارح، هادشي الا ما عالجتيش هاد le traumatisme انت وزهرك غيطلع لك عليه. انا كنقول لك، mais واش غتخرج لك بسلام بوحدك؟ Ça va devenir de pire en pire avec le temps. Soit من غدا تمشي تقلبي على psychothérapeute وتعالجي راسك حيت c'est possible de régler ça en thérapie، ولا بقاي تقولي اليوم غدا اليوم غدا حتى يركب لك على هادشي شي كارثه. D'accord؟ ولي فيك شي وسواس قهري، تولي عندك الهلوسه، تولي جالسة كتخيلي كلشي كيدير داكشي للدراري الصغار، ما تقدريش تعرفي هادشي يقدر ي déclencher لك في ton cerveau، parce que انت بديتي، هيا بدات. Oui والله عرفتي بديت. ايوا. Vraiment هاد الايامات كاملة جالسة كنشوف بزاف د الحوايج كنت كنقول راني نسيتهم، mais كنتفكر داكشي بحال الا زعما غاوقع ليا. ما خديتيش rendez-vous غدا الصباح، هادشي غادي يولي كارثي، cauchemardesque. هادشي غادي يولي cauchemardesque، غتولي كتعيشي ال nightmare بنهار وانت عينيك محلولين، وما غتبقايش تعرفي واش داكشي بصح كنتي كتحلمي، واش هادي طرات ولا زدتي فيها ولا ما زدتيش فيها. غتمرضي واحد المرضى ما بغيتهاش لك. غدا الصباح tu dois trouver une psychothérapeute femme تريكلك، واعديني بهادشي، حيت ما غيمكنش لك تبقاي تنضغي ليا في هادشي. صافي، اللي طرا طرا، فهمتي؟ ما كيديروا نحيدو لك هادشي غتقدري تخدمي عليه en thérapie parce que t'es une victime ديال un criminel. هادشي كيتريكل في ال thérapie. شي هضره اخرى من غير هادي راه ما كايناش. قالت لي ودارت لي وتفكرتها، دارت لي ومشيت، هادشي ما غتقاد، قلنا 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 ما غيتقاداش thérapie. وزعما كنقول هكا، واش حتى ما عرفتش، بغيت نهضر معاها، بغيت نقول لها زعما. سبقي la psychothérapeute هي الاولى، سبقي la psychothérapeute هي الاولى، commence par la psychothérapeute هي الاولى. Après si هي، واش دابا بعدا عار الله غتهضري مع criminel؟ غتسولي criminel، غتسولي واحد الانسان criminel حمق علاش tu as fait ça، ما غتعطيكش الجواب اللي كتقلبي عليه في راسك. عمرك ما غتبردي داكشي اللي باغا تسمعي، ما غتسمعيش، وانت اصلا ما عارفاش اش باغا تسمعي. اش بغيتها تقول لك؟ اش بغيتها تقول لك؟ Je suis une violeuse؟ بغيتها تقول لك je suis une folle، حتى انا داروا لي هكا، كنت انا كندير هكا؟ اش باغا تسمعي؟ اي حاجة غتسمعيها غتمرضك، ما حتى حاجة ما غتبرد لك الخاطر. اللي غادي يعاونك هو une bonne psychothérapeute pour éviter انك tu sombres dans une dépression grave ولا في شي كارثة ولا déclencher لك شي trouble. ان شاء الله. اول حاجة ماشي تدوي معاها، دوي مع راسك انت، مع la psychologue، مع la psychothérapeute. Google psychothérapeute في المدينة اللي انت فيها، prends un rendez-vous، prends ton courage à deux mains et va régler ça. Ça va te libérer وغتقولي ويلي heureusement اللي مشيت جريت بهذا الشيء قبل ما يزيد ياثر عليا اكثر. وتقدر تقول لك انا خفيت، انا ما تسخف لك في الارض وتكشكش لك، وانت عاد غتزيدي تفروحي. ما نحلش معايا هاد الباب هي الاولى. اول حاجة نديرها هي نحل الباب معايا انا بعدا، نمشي نشوف دماغي اش هاز. Exactement. D'accord, tu peux pas savoir comment elle va réagir parce que ça reste une criminelle. ويلي كنت تشوفي les criminels راه قاتلين الرواح وشادين بالكاميرا، تقول لك c'est pas moi. وتقدر يكون عندها un trouble وبصح هي ماشي هي، هي عارفه ماشي هي، ماشي انا، هذاك الجن اللي فيها. Bon، merci beaucoup والله. و j'espère زعما حتى العيالات. Non, je te promets, t'inquiète. Je vais t'envoyer juste un message. ما عرفتش، المهم je vais essayer زعما de t'envoyer un message. J'espère تجاوبيني حيت كاينين des détails ما بغيتش نقول لهم. دخلي Patreon، تقيدي est-ce que les moyens، دخلي تقيدي في Patreon. غدا غادي نهضروا نجمعوا. بغيتي تعاودي للبنات بعدا في Patreon كاينين هكا واحد une bonne dizaine اللي واقع لهم نفس الشيء في حالك. Vraiment j'espère حتى العيالات دابا الخدامات تماك plus efficacement. Vas-y, d'accord, merci beaucoup. Bisous حبيبه. Merci, je t'aime. Bisous. سلام. سلام مايا. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. مرحبا حبيبه، شنو المشكل ديالك؟ انا بزاف حيت كنهضر معاك اخبارك، ولكن كتهضري بصوت منخفض. انا معاك دابا راه غير حدايا السيدة مازال ما مشاتش تنعس، عرفتي راه قلبي كيضرب. عندي 22 عام. وشنو المشكل؟ 22. شنو المشكل ديالك؟ المشكل ديالي انا عندي هادشي من الصغر صراحة، كبرت ولقيت راسي هادشي عندي لداخل. شنو؟ ملي كانت عندي 8 سنين ماما كانت كتصيفطني نخدم في الديور. حبيبه. ناري دابا مخلطه بين الفرحة والخلعه. مشى لك الصوت complètement بنتي. دابا والله ما يسمعي. شوفي ما عرفتي من شحال هادي وانا محتاج نهضر معاك. ولكن راه ما كنسمعكش مزيان اختي، راه كتهضري بشوية بزاف. انتي دابا شوفي، انتي تسنيني نسد غير الشرجم باش ما تسمعنيش. صافي شكرا حبيبه ديالي. دابا انا كنهضر مزيان ياك؟ ايوا 8 سنين صيفطاتك امك تخدمي في الفيديو. مايا عرفتي، والصدمه من هادشي هو فاش كنبقى نفكر وهكا كنلقى ماما كانت كتعطي الفلوس لخوتها، يعني ما كانتش كاع محتاجه انني نخدم باش وصافي وكتجيبي لها الفلوس. هي سمعيني، هي كانت كبرات هكا، باها كان كيصيفط خواتاتها يمشيو يخدموا، دارت داكشي اللي كتعرف، فهمتي؟ عاودت نفس الفيلم داكشي اللي كبرات فيه حتى هي. شوفي شنو وقع ليا. المهم عرفتي مشيت عند عيالات handicapées، كنمشي وحده كانت رجلها مطرطقه هكا فيها سكر، كتقول لي قادي مزيان مسحي مزيان. واحد المرة هذاك الرجل معفنه. وعرفتي كانت ما يسمحي لي على هاد le terme، ولكن كانت كتدخل لل toilette و la chasse ما كتلقاهاش، كتقول لي علاش انتي شنو ديري. وكنت في الوقت اللي مايا عافاك ما تبكيش، حيت هادشي انا بغيت ننساه، فهمتي؟ هادشي ما غتنساهش به، ما غيتنساش، ما كيتنساش هادشي. غير واحد المرة ما غيبقاش يضرك الا خدمتي على راسك، هادشي غير ما يبقاش ياكلك بحال كي كياكلك دابا. ولكن باش تنساي هادشي راه ما كيتنساش، يكذب عليك الكذاب. دابا كنت هادشي كامل كانت كتقول لي خاصك تمشي تقراي، تمشي تخدمي باش تلقاي باش تشري راسك الادوات. وكان فاش كبرت وليت كنشوف ان هي كتعطي les cadeaux ديال الذهب، تخيلي معايا بفلوس الثمن ديالك انت صغيرة. لا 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 ماشي بديالي، ماشي فلوس الثمن ديالي، كتمشي تعطي الفلوس، تعطي الكادويات ديال الذهب للناس زعما يقدروا يكونوا بعاد عليها بفلوسها. هي عندها مريضه people pleaser، هي كتبغي تبان بان هي تبعنا عقد، هي حمقى. ولكن دابا حنا بعدا الغرض ماما عندنا الغرض بك انت، دابا خاصك تقادي مشاكلك. تخيلي كانت في العطلة ديال السيمانة كتجمع ليا حوايج وكتقول لي سيري عند خالتك تديك معاها. يا ما مشيت خملت يدوزو بك ودرت ال ménage في المدارس. واحد المرة كنت مع خالتي خدامه معاها عند واحد الناس، هي خدامه عند واحد الناس. كانت كدير الكوزينة وقالت لي يلاه معايا. فاش مشيت دخلتني لل ménage، فاش دخلت ندير ال ménage بقيت مع هذوك الناس. واحد النهار هي تقول لي هذيك السيدة راه اللي انا عندها راه غادي تمشي لهولندا مسافرة عندها voyage، غادي تجلسي 3 ايام ما غاديش تخدمي. قلت لها صافي ماشي مشكل. صافي نهار دازت هذيك 3 ايام عيطت ليا قالت لي شوفي راه غادي ترجعي للدار، راه هاد السيدة راه جاية. فاش مشيت مهم وجدت كلشي جالسة كنتسناها. شحال كان عندك من عام؟ انايا كانت عندي 13 عام 14 عام، 13 عام 14 عام. والله. المهم راجلها كان صلقوط معنى الكلمة، كان صلقوط بك. راه المهم راه اغتصبني، فهمتي؟ وقال لي شوفي جات تطلع عندي الفوق. انا كنت متكيه عرفتي وكنشوف راسي، يعني دابا فاش كنكون جالسة كنتفكر كنلقى راسي كنت كنتفرج في واحد داك الفيلم المغربي وشاده انا يوتيوب كاسه فرحانة حيت جالسة شاده التلفازه وداكشي، وجا هو وبقى كيقرب ليا وانا كان كيحسب ليا بلي داكشي داخل في الخدمة ديالي. ما قدرتش نقول ليه، ما ما قدرتش نحبسو، ما قدرت حتى شي حاجة. فاش كمل مني ويقول لي الا جات مدام، ما بغيتش نقول سميه، غادي نقول لها بلي لقيتك كتسرقيها. باش وهذيك المرأة كانوا عندها ثلاثة البنات ديالها وهو عنده بنته، كانوا كاملين تجمعوا في هذيك العطلة. وواحد النهار انا عندي الكيس les règles ما كانوش كيجيوني قادين، 3 شهور 4 شهور عاد كيجيوني، وفاش كيجيوني كيجيني الوجع بزاف. كيجيني الوجع بزاف. وقلت لها شوفي انا غادي نمشي نتكا مع 4 د العشيه، قلت لها فاك انا غادي نمشي نتكا غير شوية يفوتني الوجع ونوض. وهي تجي بنتها كتنوض كتقول لي نوضي، واش حنا كنخلصوك غير هكاك، نوضي تقعدي. عرفتي راه بزاف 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 هادشي كنتفكر دابا وانا كنعاود ليك، بزاف الحوايج دزت منهم. هاد خالتي نيس داتني معاها عند ناس وحدين اخرين، جالسة كندير معاها ال ménage، قالت لها هي قلت لك اجي انتي بوحديتك علاش جايبه هادي، وعطاتني 10 دراهم وقالت لي سيري. عرفتي في واحد البلاصة غير الخلا غير الفيلات، 10 دراهم. قالت لي صافي سيري شدي الطوبيس وسيري، وانا ما عارفاش تماك، ما عندي لا تليفون لا حتى شي حاجة. بكيت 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 حتى صافي بقيت غادية في الطريق وكنبكي حتى وقفت. ويوقف علي واحد الراجل كبير، قلت هذا الراجل يقدر يحن فيا ولا شي حاجة، المهم غير نوصل نعرف راسي فين. ركبت وقال لي مالك بنتي كتبكي، وبقيت كنعاود ليه، قلت ليه راه شنو عندي وشنو وشنو. يقول لي انا راه خدام واحد l'usine ديال الحوت، الا بغيتي نوصلك زعما نخدمك تماك. قلت ليه بصح شكرا، ولكن انا راني مازال كنقرا، المهم مايا غير باش نفرحك، الحاجة الوحيدة اللي باقي عندي فيها الامل هي قرايتي. انا دابا انت كتقراي في la fac؟ اه كنقرا في la fac، مازال كنقرا وكنقرا مزيان. عرفتي راه انا من الناس اللي كيقراو مزيان، زعما اللي كيفتخروا. bravo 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 bravo. عرفتي الحاجة الوحيدة اللي عندي ومازال مصبراني في الحياة ديالي هي نقرا، وانا متاكدة 100% اني نهار غادي يسهل عليا الله ما غاديش نعاود نشوف وجههم. وكنشجعك على هادشي، ما غاديش نعاود نشوف الدمار الشامل. شوفي انا راه كنشوف وجهها دابا كنقول لها شوفي ماما انا راه ما كنحسش بك كيف ما كيحسوا بك خواتاتي. وانتي بوحدك اللي كانت كتصيفطك ديري ال ménage ولا خواتاتك حتى هما؟ اختي الكبيرة ما كانتش كتبغي تمشي ليها، كانت عايقه. اختي اللي من مورايا ما كانش كتمشي في داك l'âge اللي مشيت فيه انا، حتى حبسات من القراية. مسكين. حتى حبسات من القراية عاد مشات، ولكن داكشي اللي دزت منه انا حتى شي وحده فيهم ما دازت منه، لدرجة زعما شتي قولي منه انت يكفي انك شادة قرايتك. والله اختي الا كيتسناك واحد l'avenir زوين ان شاء الله. انا متاكدة بان غادي يكون حياتك من بعد احسن من داكشي اللي démarrيتي به، متيقن ان شاء الله. اللي كيكون عنده un démarrage difficile من بعد غادي تتفاجئ عندك القضية. donc كتكملي قرايتك، انا ما عنديش زعما غرام ديال الشك بان الامور غتمشي معاك مزيان من بعد. الله يرضي عليك. ولكن مايا هادشي اللي كندوز منه وكنحس اللي دزت منه كنحس به اثر عليا بزاف في علاقتي مع الناس. عرفتي راه كنحس براسي وليت fragile لواحد الدرجة ما يمكنش. عرفتي راه حبيبه راه شوفي تلاقيت بواحد البنت اللي عاودت ليها كاع هادشي اللي في قلبي، ولكن فاش هي كتعامل معايا وليت انا كنتهرب منها، كنقول ناري عرفت الحقيقة ديالي، يلا ما نقدرش نكمل معاها. ما خاصكيش تكذبي هادشي، الله يرضي عليك. خاصك تحبسي. كنبغيها بزاف ولكن ما قدرتش انني نزيد نهضر معاها، وكنا انا وياها صحابات بزاف وما عمرني شفت منها شي حاجة خايبة. ولكن في الدنيا حبيبه راك باقا صغيرة، يلاه كتعلمي خاصك ديريش ما خاصكيش ديري، اش كيتقال ما كيتقالش، راه من حقك تغلطي. ولكن اللي كنصحك به دابا انا هو يستحيل تبقاي تعاودي هادشي لشي حد، خاصك تجمعي وتطوي. مايا ولكن راه كنت وصلت لواحد المرحلة اللي حتى شي واحد من عائلتي ما لقيتهم معايا. حبيبه كنت انا ساكنة في واحد البلاصة. تشدي الدبلوم ديالك تولي تخدمي وسيري عالجي راسك. راه دابا راه انا دابا كنت درت واحد stage وانا مازال ما كملتش، وهذاك هو ال stage عجبني، عجبتو. عجبتو وقال لي صافي غادي نشدك معايا، وبديت خدامه معاه. ولكن وصلت انا دابا في هذه اللحظة انا مبلوكيه. دابا انت ما جاش، انت ما جاي معاك حتى شي حاجة. دابا انت غيجي معاك تكملي قرايتك، خاصك تبعدي على العلاقات وتبعدي على الصحابات. النفسية ديالك مدقدقه، ما كتعطيكش الحق تكون عندك شي علاقة. انا كنبغي منك تصاحبي مع شي قواد ولا ديري راسك شي دريه، راه خاصك تجمعي وطوي هذا الموضوع، تشدي خدمتك ان شاء الله وتوقفي على رجلاتك وسيري تعالجي. اخبارك كانت دخلت ليا في راسي ديك العقلية ديال انني نتزوج، وكنت ما كنتيش غطولي، واخا كنتي غتزوجي كنتي غتفرتكي. سمعيني شنو وقع ليا. جابوا لي واحد السعودي، وقالوا لي هذا راه بغى يتزوجك، وجا عندنا للدار، ما هضرت معاه لا والو، وجا عندنا للدار. انا كنت صافي جا وقال لي نقراو الفاتحة وداك الشيء ونديروا الخطبة. قلت لي انا راه زعما واخا هكاك ما كنتسنى حتى شي واحد يعطيني شي حاجة، فهمتي، خليك بنفسي. قلت لي انا راه ما واجداش لهذا الشيء وهكا، صافي خلي حتى المرة الجاية. قال لي شوفي ما تضربيش الحساب لحتى شي حاجة. ملي قلتها لهم عجبهم الحال باش تفكيت من هذا الشيء، صدقوا هما مدخلين فيا انا، واخا هكاك شخصيتي قوية معاهم. ملي دزت من هذا الشيء وهكا ما كنخليهمش يفرضوا عليا حتى شي راي، كنقول لهم صافي، حيت هذا الشيء انا عشته بوحديتي، ما عاشوش معايا. ملي كنت كندور في الزناقي وكنلقى الناس كيبغيو يتكرفسوا عليا، كنت بوحديتي كنواجههم. وحتى النهار فاش انتحرت خرجت، عرفتي تخيلي قلت لها ماما راني نهار انتحرت راني déjà شربت شحال 32 كينه، وربي وقف معايا. تخيلي قلت لها ماما انا راني انتحرت، وراه تخيلي جات دخلت عليا البيت لقاتني ديك الكينات هكاك حدايا، شنو دارت؟ قلت لي الله يعطيك الموت، وضربات عليا الباب وخرجات ومشات نعسات. وصلت 2 الليل، كنحس بالحرقه ليا في معدتي، الحرقة واحد الحرقة كبيرة. صافي خرجت ما عقلتش على راسي، مشيت les urgences. صافي هما صيفطوني لواحد السبيطار كبير، هاد المدينة اللي ساكنة فيها راه ما كبيراش بزاف. صيفطوني لواحد السبيطار وهما يديروا لي يغسلوا لي المعدة وداك الشيء. عاد هي كتقلب عليا، قلت لها ماما شوفي راه داك الشيء اللي صيفطتيني كنخدم وداك الشيء راه واخا هكاك باقي كنقول ماما وما عندي ما ندير مايا، انا مازال محتاجاهم. انا كنعرفها كتعيط لما بسميتها، من هادو اللي مدوزين عليهم مواتهم بالحر كتعيط لها بسميتها، ما كتعيطش لها ماما. وكنقول لها، قلت لها راه شنو وقع؟ قالت لي شنو اللي خلاك ديري هادشي، شنو خلاك ديري هادشي؟ قلت لها انت صيفطتيني كنخدم عند الناس. قلت لها شنو وقع ليا وشنو وقع ليا، وعاودت لها على هذاك السيد اللي اغتصبني. قالت لي علاش ما قلتيش هادشي؟ قلت لها ما كنتش قادرة نقول لها. قلت لها فاش كنبغي نقول لك شي حاجة كتقول لي خصك تمشي تخدمي، انا ما عندي باش نشري لك الادوات، ادواتك غاليين. هادي علاش كتولدوا ما عندكمش باش تشريو الادوات؟ و les criminels والمجرمات كتولد ما عندكم صحة ولاد، ما عندكم فلوس، و c'est surtout les moyens ضروريين. عرفتي يا ماما ما عندهاش العقل، ما عندهاش العقل 0%، ما عندهاش. تخيلي دابا سمعي ليا، ودابا صافي الله يعطيك السر، غنبقاو حنايا نضغوا في هادشي. خاصك يا حبيبه الورقة، خاصك يا حبيبه العلاج النفسي surtout في هاد الظروف ديالك. وشنو غادي ندير دابا؟ العلاج النفسي خدي rendez-vous ديال ال psychiatre عند الدولة، كدير psychothérapie. كنت واحد المرة سولت ChatGPT وقالها ليا، لكن ما عرفتش واش زعما هادوك les numéros اللي عطاني واش. ايوا قضي غرض. وباك فين هو؟ بابا مايا مريض، بابا فيه السكر. عرفتي راه واحد المرة السكر ماشي مريض، لا غير سمعي، ماشي معوز السكر، نص المغرب فيهم السكر. ما فهمتينيش مايا بابا مريض نفسي تا هو، بابا ما كيهضرش. تخيلي كيشوف هادشي كامل كيدوز قدام عينيه وما كيهضرش، ما كيقول حتى شي كلمة، كيموت. راه بابا اصلا ماما كبراتنا، ولكن كيعرف يكوي ويجيب الولاد. اصلا ماما كبراتنا بديك العقلية، باكم خايب. انا شنو قالت لينا؟ تخيلي فاش تزاديتو، قالت لي فاش تزاديتو ومرات عمك، حتى انا دريت الاخرى ومرات عمي ولدات الولد، قال ليها لالاك جات غير من موراك ولدات الولد وانتي والده ليا القحاب. imaginez معايا مايا انتي عندك 6 سنين ولا ما عرفت 7 سنين وعشتي كبرتي بهاد الهضرة، كيفاش غادي تكوني؟ ايوا قولها راسك باش تنوضي تجري تاخدي rendez-vous مع الطبيبة ديال الدولة وتتبعي حالتك النفسيه، لا؟ اه مايا والله. حنا غنبقاو نشكيو ولا غادي نوضو نتقعدو لحياتنا؟ لا لا لا، انا ما بغيتش نبقى في هاد نوضي تقعدي لحياتك باش تعرفي تصوفي راسك من هادشي. ما بغيتش نبقى في هاد الحياة صراحه. الا ما بغيتيش تبقاي في هادشي، راه الطبيب، راه السبيطار ديال الدوله، واخا يجي فيك rendez-vous بعيد ماشي مشكل، تسناي ال rendez-vous ديالك واخا بعيد، احسن من انك تبقاي في دابا هاد السبيطار كيكون في اي مدينه؟ اختي سولي ChatGPT، normalement oui، في كل المدن الكبار راه فيهم الجهة ديال الامراض ديال هادشي النفسي والعقلي. انت خاصك متابعه نفسية باش هادشي ما يركبش لك عليه شي كارثه. زعما نقدر ننسى هادشي ولا ما عمرني ما نقدر ننساه، ياك؟ اختي هادشي ماشي كيتنسى، هادشي ما كيبقاش كيأثر، مابقاش كياكل. la thérapie، ياك، العلاج النفسي كيخليك انك كتولي OK مع داكشي اللي داز، ما كيبقاش يحفر فيك بحال السوسه، بحال ال cancer، ما كيبقاش تشعل فيك العافية بديتي تفكري هادشي، كتبردي. la psychothérapie كتخليك انك كتكوني OK وكتعرفي فما تفكري شي حاجه، مخك كيتعلم كيفاش يجيرها. كنحس بقلبي ما بقاش قادر يستحمل هادشي كاع. d'accord، سيري la thérapie، سيري عند طبيب عمره، اختاري طبيب عمره، d'accord؟ اه واخا مايا. يلا الله يفاجئ عليك الحبيبه، شكرا. امين، شكرا انت لي. انا راه كنسجل هادشي، راه غنحطو في يوتيوب. راه قبل قلت لكم بلاتي حيت كنت درت record. عمر فلكي. سلام. سلام. عليك. الحمد لله. صوتي كيبان عادي؟ بحال جميع الاصوات اللي كيطلعوا، ما كاينش شي فرق. OK. مهم، انا دابا حاليا عندي مشاكل مع المراة اللي رباتني. دابا انت فين كتعيشي؟ مش في المغرب. d'accord. وانت شحال عندك من عام؟ ما نقدرش حيت كاين بزاف هنا كيعرفوني وكنخاف على دابا حاليا كنترعد. هاي هاي على لاله سكينة، شكون كيعرفوني؟ من انت؟ انا ما كنعرفكش. non ماشي على هكذاك، زعما شكون كيعرف عافاكم هنايا؟ شكون كيعرف؟ يقدروا يعرفوني من صوتي. ايوا هبطي اختي في حالاتك، عطي فرصة لشي حد اخر اللي ما مسودنش. كيفاش كيعرفوك من صوتي؟ صوتك بحال صوت بزاف ديال البنات. OK، ماشي شي صوت متميز. صافي واخا، على حسب دابا كنترعد والله مايا، يعني شحال عندك من عام؟ بين 20 و25. باين عندك 20 عام ملي باقا كترعد. على حسب عندي شي مشكل ولا اش باغا ديري؟ على حسب هاد المرة يعني تابعاني. كيفاش تابعك؟ OK انا نعاود لك. انا يعني متربيه، ولكن الحقيقة ديال التربية ديالي ما معروفاش، يعني كل مرة فيما كتسوليها كتقول لك قصة في شكل. دابا انت تبناتك واحد السيدة، وفيما كتقولي ليها شكون ربا، شكون امي الحقيقيه، كتقول لك شي حاجة جديدة. بحال اللي كتنسى وكتقول حاجة جديدة. d'accord. وانت دابا شنو اش بغيتي اليوم؟ شنو السؤال ديالك اليوم؟ حاليا يعني انا بعدت عليها، يعني حيت انا كنتفرج في اللايفات ديالك ديما، و à partir هادشي يعني وليت كاع كندير يعني thérapie. عندي كنت سبق لي درت عام ونص ولكن ما فادتنيش، وقفت. لا لا لا، ماشي كيسحب لك ما فادتك، ما كايناش شي حاجة ما كتفيدش. ومن بعد دابا بدلت الطبيب ودابا راني مع طبيب اخر، والصراحة فادني كاع، يعني قال لي كاع نقدروا نوقفوا على حسب شتك مزيانه، ولكن يعني هاد المرة يعني ما بغاش توقف، غير تابعاني كتبقاش عليا. دابا كل انتي مبدله النمرة ديال التليفون وبدلتي l'adresse، فين غتلقاك؟ بدلت التليفون، بدلت النمرة ديال التليفون، وبدلت حتى البلاصة فين كنسكن. et donc ما عندهاش منين تقلب عليك، ما عندهاش. دابا المشكلة دابا هي قصتي يعني شوية طويلة، يعني ولاد خوها هي خوتي، حيت على حسب انا قبل ما نكون هنا كنت عايشه في المغرب، وهي واحد برا. Si، ولكن يعني بواحد الطريقة، يعني ما عرفاش السبب علاش داتني. على حسب يعني نقدر نقول لك سنين وانا كنطلب منها تديني، حتى جا واحد الوقت يعني هكذا كنت جالسة في الدار، قالت لي انتي هتجي لا غدا هتكوني هنا. المهم صوفاتك، المهم راك في اوروبا ياك، المهم راك خرجتي. Si، ولكن يعني ديك المرة يعني ما شوفي شتي بعدا غير ملي خرجتك لاوروبا وما خلاتكش في المغرب، الله يرحم لها الوالدين. والصراحة راك باقا كتبيعي النعناع في السويقه. والصراحة هذه كان الصراحة الحمد لله، ولكن يعني هي واحد الانسانة يعني كتحس براسها يعني فوق كل شيء، والكلمة ديال ربات. شوفي رباتك. لا ما رباتنيش. كتعرفي تهضري، كتعرفي ديري جمل مفيدة، وبنتي ليا مثبتة في كلامك، كان ممكن تخليك في المغرب، داتك لاوروبا. المشكلة يعني كنا جوج، كنت انا وكان خويا، فخويا كبر عليا، فخويا يعني قبل مني كان باغي يطلع، هي كانت ساكنة هنا، انا كنت كنشوفها مرة في الشهر في العام، كتجي مرة في العام، وكانت كدوزو عليا كحلة، يعني وصلت كاع واحد المرة شنقاتني هكذا، علقتني مع السقوف، يعني كتضربني. المهم سمعي، المهم دابا حنا غنبقاو نشدو في داكشي اللي خايب. لا المهم لا يعني كطفله متبنيه، كطفله متبنيه الحمد لله، واحد السيدة مع داكشي كامل الخايب اللي دارت كانت ممكن تخليك في المغرب، صوباتك وحطاتك في واحد البلاد اللي فيها الحقوق. ودابا المشكلة انا ملي بديت كنبقاش على والدي الحقيقيين، وبداو هي جابتني لهنا، والصراحة يعني رماتني في الخيرية. اللهم احسن الخيرية ديال اوروبا، ولا كنتي تبقاي في المغرب كدوري؟ السيم الاحسن. وملي بداو كيعاونوني هنا الخيرية، وصلوا يعني حتى كان عندهم واحد الجمعية في المغرب وهكذا، يعني بغاو يعاونوني. هي واحد الانسانة يدها طويل شوية، يعني المهم عندها المعارف في الطبيب. فانا واحد ملي كنت يعني قريبه نوصل نفتح الملف هكذا، طلبنا يعني من هكذا يعني ديك الجمعية وهكذا. فانا واحد المرة بديت كندابزو انا وياها، وانا قلت لها اصلا بلا ما تقول لي راني قريبه، راه هي قريب يفتحوا لي الملف. موراها بسيمانه من هاد الهضرة اللي دابزنا واللي دارت بيناتنا، عيطوا لي من ديك الجمعية اللي كيعاونوني، قالوا لي باللي قالوا لنا الملف راه توضر، راه ما كاينش الملف. وزيد عليها يعني كل مرة كتكذب، يعني كتقول لي المهم يعني انا كتجيني يمكن تكون باغا تحميك من انك تعرفي peut-être السيدة اللي ولداتك مجرمه، ولا peut-être تكون في الحبس، peut-être ماتت، يمكن بغات تحميك من انك تعرفي شي حاجة ما خصكش تعرفيها. و à part هادشي يعني déjà مزوره اوراق، يعني اوراق. سمعتي كنقول لك ولا لا؟ سمعتك، ولكن انا ما كنظنش على حسب يعني انا كتجيني هي مجرمه، يعني هي واحد الانسانة مجرمه يعني صوفاتك صيفطاتك لاوروبا، لقيتي الخير في بلاد برا. المجرمة ما تكونش مجرمه، كون صيفطاتك بحال هادي، كون قوداتك، كون صيفطاتك للخارج تقودي وصيفطي لها الفلوس. Si، ولكن دارت لي يعني نقدر نقول لك مكفس. شنو مكفس؟ بغيت نعرف شنو هي مكفس. بسبابه يعني واخا كنت هنا، فملي كنت انا معاها كنت مزيانه مايا، موراها ملي دابست معاها ويعني وبداو كيتحلوا لي عيني على بزاف الحاجات. فحيات كنت كنقرا ما بقيتش كنقرا، وليت كنمشي حتى لباب المدرسة وكنبقى جالسة انا قدام الباب، كنوض في 6 الصباح كنمشي للمدرسة. كنمشي كنبقى جالسة نشوف في الباب، ما كنقدرش ندخل. علاش؟ حيت فيما كنمشي عندها كانت كدير لي طوبسيل لي بوحدي، وفيما كنمشي عندها كتقطع لي شعري، وهي déjà يعني كتامن بهادشي، كدي الذبايح، كدي يعني شغلها هذاك. ولكن يعني موراها يعني الوالدة اللي رباتني في المغرب، اللي يعني à part دي هي كانت وحده اخرى اللي هي اللي كانت كتربيني يعني بدلات لي وصلتني للمدرسة، هي ال fonction ديالها يعني اللي كانت كديرو، كانت كتسرد الفلوس كل شهر، يعني ما رباتنيش ما حتى حاجة. كنت كنشوفها مرة في العام، وكانت كتسرد الفلوس كل شهر. فالوحيده اللي يعني انا كنحس بها يعني عطاتني الحنان وعطاتني كل شيء، فهي ديك المراة اللي في المغرب. وهي اللي وكانت كتفرد الفلوس بعدا، ايوا لاباس، ما كانتش كتخليك تخرجي تسعي في الزنقة باش تاكلي. لا، كانت كتسرد لي ويعني نخوها على حساب المهم العائلة كاملة. ف يعني يعني اسمح لي راني شوية عليك، شوية عليك، انا كنسمع لك. يعني اللي باغا نعرف، يعني باغا نوصل لعائلتي ولكن ما عرفتش كيفاش، وانا عارفه يعني كتخبع يعني مراتي شي حاجة كبيرة، حيت déjà من تكون هي زعما سرقاتك لشي عائلة ولا شنو؟ على حسب يعني نقول لك هي من ديك النوع ديال ال patronnes ديال الصالون، يعني شحال هادي ديال يعني تعلمت اصلا déjà من تباطرين، ما نكذبش عليك مايا. يعني المهم هي كانت معروفة في ديك المدينة اللي كنا ساكنين فيها حنا، فكاع يعني لدرجة البوليس كيديروا لها تحية، فحيت كان راجلها الثاني يعني كان هاد السيدة لاباس عليها يعني. كانت لاباس عليها، موراها دارت ال saisie وتسطات. موراها مشات تزوجت بواحد ب nacionalidad يعني ماشي من نفس المغرب، فبدات كتبغيه، فملي خلاها عاوتاني تسطات زادت تفروحت. ودخلت تفروحت، دخلت السبيطار د الحمى. وخرجات المهم فيعني déjà يعني مثلا ما نقول لك القصة يعني اللي قالت لي هكذا، قالت لك بلي حقها والديا من بلاد اخرين، من مدينة اخرى يعني من غير مدينتي، وباللي المراة اللي ولدتني عندها 16 عام. ولكن قلتي كل مرة كتقول لك حاجة في شكل. ولكن يعني المعلومات اللي نفس الحاجة، نفس اللي كتعاودهم دابا والساعة هما هاد الشيء، اما يعني القصة فكتبدل بعض المرات، فهمتي؟ فمره قالت لي باللي لا كانت غير هي وامها، ومرة اخرى قالت لي لا كانوا ربعه بيهم. دابا بغيت نقول لك واحد القضية، ما غاديش يمكن لك تفرصي على شي حد يقول شي حاجة ما باغيش يقولها. علاش لما تكونسونطريش على حياتك وتستافدي من انك كاينه بدولة اوروبية؟ واحد النهار الا كتبت انك غتعرفي، وإلا كتب راه هما غيقلبوا عليك، حتى هما غتلقايهم كيقلبوا عليك، اللي والدك غتلقاها حتى هي كتقلب عليك. ما حيت دابا انت باغا تلصقي، باغا باي طريقه نفهموا بان السيدة اللي رباتك مرة ما مزياناش. واخا لا، ولكن راه بصحة مايا، لا راه حساب الا عاودت لك القصة كاملة. انا واخا تعاود، انا اللي كيبان ليا انكم بقيتي في المغرب كون ما رباتكش هاد السيدة فين كنتي غتكوني؟ الصراحة مايا كنت غا بقيت في المغرب كنت غنكون مرتاحة اكثر والله. رجعي في حالك، ديرها قد فمك وغدا قولي لي راه نرجع. ما نقدرش نرجع دابا على حسب déjà يعني بحال نقول لك تبراو مني كاملين. علاش تبراو منك؟ اش درتي؟ على حسب ما كنهضرش معاها ومشات، انا يعني مشات قالت لهم باللي راني كنهبط السراول هنا، وراه بصح انا ما كنديرهاش، ولكن يعني راه. شحال عندك؟ قلتي ما عندك ما بين 20 و 25 عام، عندك 20 عام c'est sûr. دابا انت وصلتي لاوروبا وقطعتي البحر وعندك الخدمة والجمعيات وداكشي كله وشاده في هادشي. يعني بقات فيا بحال يعني عقده ما قدرتش هذا و déjà يعني. سيري كملي. دابا انت قلتي psychologue قال لك لا زعما صافي بديتي بخير ما بخير. هادشي اللي قال لي راك مزيانه. non غير ما بقاش باك تجي عنده حيت ثقيلة على القلب. نقول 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 السيدة صرفت عليك واخا خايبة او ما خايباش، المهم قالت لك جمعي حوايجك غدا راك غتكوني في اوروبا، صوفاتك. غير هادو بجوج كافيين اننا نطلقوا on lâche le film. السيدة اللي قبل منك امها اللي والدها صيفطات تضرب ال ménage على 8 سنين. ما عجبتينيش الصراحة، ما عجبنيش هادشي اللي كتقولي فيه. Bon ما يعني ما نقدرش نعاود لك les détails على واخا حسب. تعاودي لي les détails، الفكرة العامة هي هذه. العاود ما تكونسونطري على حياتك وتكملي ال thérapie ديالك وتشوفي شنو غديري في حياتك من م concentrée. المفيد. شاده ليا فيلم ديال السيدة ربتني ما مزياناش وكتذبح وكتشوف وفات. Non، ماشي à part، ماشي ما كان، انا ما عندي هذيك حياتها دير اللي بغات، انا ولكن ما انت عندي شاده على هادشي. ماشي على هادشي. انا يعني ديك الشيء اللي دوزات عليا في صغري راه ما نساش. صافي راه صافي، ديك هذاك الشيء اللي الشهر دوزات عليك في صغرك راه ديك ليه الشهر الحل؟ سيري تعالجي. راه ديك الشهر اللي كانت كتجي فيه راه كيكون عندي شهر يعني شهر العذاب. صافي داز داكشي داز، سيري تعالجي عليه. ومن حنا ولد غير اليوم. ومن غير هادشي يعني انا اللي بغيت نعرف يعني على عائلتي علاش، يعني حيت ما السيدة بغاتش اللي تقول، ربات ما بغات، هي عارفه علاش، عندها اسبابها، واحد النهار غتعرفي علاش. ما غاديش يمكن لك تفورسي شي حد يقول وما باغاش تقول، و ce n'est pas important هاد الساعه ce n'est pas important. يمكن من دابا عام، عامين، 3 سنين يجيو الظروف وتعرفي شكون عائلتك، ولكن علاش انا بغيت نعرف، علاش بغيت نعرف على حسب ماشي هي اللي عطاتني الفلوس باش طلعت، وماشي هي اللي كانت كتصرد. المهم طلعتي، المهم ما لقيتيش راسك كتقحبي في الخليج ومصيفطاك وتقول لك صيفط لي الفلوس، رانا كبرتك. غتبقاي تندغي مقيده عليها، تعاملت معايا خايب هذاك الشهر في العام، غنبقاو حنايا نقيدو في هادشي. صافي اللي طرا طرا. اليوم وصلتك لاوروبا بفلوسها ماشي بفلوسها ما شغليش، المهم grâce à elle راك وصلتي لاوروبا. نوضي شوفي اللي باغا ديري الطايله في ديك البلاد وتوقفي على رجيلاتك. واحد النهار الا تكتب المكتب انك تعرفي شكون قبيلتك، راه غادي يقلبوا عليك ولا غتلقايهم. بارك ما تبقاي شاده، عرفتي شاده فحال دارت ليا ودارت ليا ودارت ليا ودارت ليا ودارت ليا، اللي طرا طرا، اللي طرا طرا، ما بقى عندك ما عندك ما ديري في داكشي اللي داز. ما يمكنش لك تغيري داكشي اللي داز. المهم وصلتي حطيتي رجلك في اوروبا، اللي باقيين اليوم كل نهار كيموتوا البنات في البحر، كيموتوا دراري صغار في البحر باش يوصلوا لاوروبا. اللي انت وصلتي لها بطريقة ما، ولا عاد تكونسونطري على حياتك تما، جالسة شاده في هادشي اللي وقع وقع. صافي رباتك تبناتك امك عندها 16 عام، امك مراة، ما شغلناش هاد الساعه، ماشي هو موضوع اليوم. غيجي واحد النهار laisse-la tranquille تعترف لك مرة في العام ولا مرة في عامين، وكوني راسك وديري عقلك وتبتي وديري الطايله، وديك الساعة ملي تبغي تدوي على حق انك تعرفي شكون هي امك الحقيقيه، ديك الساعة هضره بكلام اخر. دابا انت باقا شاده عليهم الحقد وباقا هازه في قلبك من جهتها، وبغيتيها تقر لك شكون فاميلتك، وهي كتشوف فيك باقا برهوشه قبيحة، فهمتي؟ انا متاكدة ان فمك صعيب، انا حسيت بان فمك صعيب، ما عرفتش علاش. ما كنسكتش على حقي. ما نقدرش نسكت على حقي على حساب. قبيحة، باينة قبيح، باينة قبيحة، باش كتبراو منا كاملين. لا ما تبراوش مني انا، من غير يعني ما عندي خي سني، وانا اللباس انا ما يدخليش في اللباس اللي كنلبس، ما لبسش انا السبنيه. عرفتك قبيحة، انا عرفتك قبيحة، عرفتك ما كتقاويش. سيري تكمشي بنيتي الله يرضي عليك، وسيري كوني شخصية شوية فيها الضوء. ومن دابا راه باقي الوقت، راه الله يديك 20 عام، دابا عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين. عندي 22 ماشي. كالماي شوية وديري خدمة مزيانه ودفعي في شي دويره، تولي واحد الانسانة الواحد يقدر يهضر معاها. انت هي صعيب فمك سليط ما كتقولش. دابا déjà كاريه دار بوحدي وخدامه مايا، يعني انا كنهضر لك على شحال هادي. ايوا راه عندي 22. خاصك توكحي شوية، باقا مجهده، خاصك تثبتي شوية. انا براسي شتي انا نكون عارفه امك شكون، بهاد العقلية اللي عندك ما نقولش لك شكون. المشكل هادشي كنهضر لك على قبل، يعني انا مشحال هادي وانا صابره، انا عندي 22 عام دابا انا نقولها لك. المشكلة ملي انني يعني حيت هادوك ديال هنا ديال هاد الجامعات ديال هنا قالوا لي باللي الوراق ديالك كاع مزورين، فملي انا بغيت نخلعها قلت لها راه هندعيك نرفع دعوه هكذا. قالت لي ما حيت كاينه وحده اخرى خدامه في ال ménage راها معاها فهمتي، كانوا بغاو يدوروني بجوج بيهم في l'appel، فبحال يعني حسيت دابا هي كبراتك باش ما كان. المهم كانت متحملة مسؤوليتك بطريقة ما، وقلتي لها غادي ندعيك باش تقولي لي شكون هي امي. Si على حسب يعني كنتي في بلاصتي يعني من 7 سنين وانتي كتسمعي هادشي. وزيد عليها يعني بسببها، يعني ملي كنت عايشة معاها يعني عدلت محاولة انتحار ما مرة ما جوج، واللي بسببها يعني دخلت في غيبوبة 3 ايام وانا ناعسة يعني في السبيطار. بسببك انت اللي بغيتي تنتحري، واش هي قالت لك سيري انتحري؟ ولكن يعني الضغط اللي كانت معيشاني فيه راه ما قدرتش. ماشي شوفي الظروف انت جيتي بواحد الظرف spécifique. الاغلبية ديال الناس اللي كانوا متبنيين كيعانيو من هادشي، الاغلبية فيهم كيديروا محاولات انتحار، الاغلبية كتسمعي la même histoire. ما عنديش مشكل، انا بالعكس، انا المراة اللي رباتني الحقيقية اللي رباتني راها في المغرب وكنبغيها ونعطيها نعدلها فوق راسي وكنسرد لها الفلوس كل شهر والله. ولكن هاد الانسان حيت هي باقي دابا ما صافي خوي راسك منها، صافي خوي راسك منها. انا خويت راسي، انا المشكلة انا بعدت منها. ما غتجبديهاش، شكون خويتي راسك ما كنتيش غتجبديها. انا بعدت منها، بدلت حتى البلاصة، ولكن كتسقسي عليا، كتمشي عند البنات. ماشي مشكل تسقسي عليك الا بغات تمشي عند البنات اللي كنعرفهم شحال هادي، ما باغاش تاديك، غير كتسقسي عليك. ما عرفتش شحال هادي من قبل ما نبدل النمرة سردت لي صحاباتها وجالسين كيعايروا فيا وكيقولوا لي الفاعلة يا التاركه ونجبروك ونديروا لك ونديروا لك ونفعلوا لك. الحماق ماشي مشكل، صافي انت بدلتي دابا النمرة ديالك، صافي بدلتها. ايوا صافي دخلي سوق راسك وسيري خدمي على راسك، ومن دابا واحد 4 سنين 5 سنين شوفي واش مستعدة انك تعاودي تحلي داك الباب مرة اخرى بطريقة نقية بلا قباحه. نقول لك انا نكون كنعرفك ونكون عارفه شكون هي امك بهاد العقلية اللي عندك وبهاد الجهد اللي عندك والتصاره اللي عندك، ما غنقولش لك تديري عقلك شوية. صافي شكرا بزاف مايا، الله يفاجئ عليك. bisous حبيبي. هاد البنت مدمرة ما تزيديهاش، اللي فيها كافيه. انا كنقول لها la vérité selon ma perception، peut-être انا تنكون غلطه، ولكن هادشي اللي بان ليا. الجهد والقباحه c'est pas un truc agréable. سلام. الله. Oui ما عندكش ال réseau اختي. Bonsoir. Ah bon, يلا كنت غنقطع لك. Ça va لاباس؟ Pardon, désolée, je suis désolée. Qu'est-ce qui se passe ma chérie؟ قلتي c'est urgent، اش كاين؟ Ok, donc je veux bien parler de mon histoire. Tu as quel âge؟ لا ما خاصهاش تاخذ الوقت. Non, je suis fatiguée، ما خاصهاش تاخذ الوقت. C'est quoi le problème en une phrase؟ En gros, مصاحبة واحد البزنس. Ok. Tu as quel âge؟ J'ai 23 ans. D'accord. بحال عندك 16 ans. ايوا. لا عندي 23 عام. ايوا شنو المشكل ديالك؟ ايوا المشكل je sais pas comment gérer la vérité. Gérer quoi? D'abord, le truc c'est que le mec il m'a déviergée. Il t'a violée? Non, ben je sais pas, mais il m'a T'as pas de raison. علاش ال réseau؟ لا راه غنسجل هادشي غنحطو في يوتيوب، كونوا هانيين. ما انا بنت عمي هزات لي تليفوني وخدات منه اسراري. تليفونها هو ما بلوكيش حتى التليفون، ما دايرهاش ليه الكود، خدات منه اسراري ودارت groupe في العائلة ولاحت كلشي بنمره ماشي ديالها، وحتى خطيبه صيفطات لي وحرشاتو عليا. شنو ندير معاها؟ ما عنديش دليل نعطيه البوليس، ولكن انا عارفه لا البوليس غادي ويلي بهذيك النمرة غادي يجبدوها. كتكملوا من راسكم، سيري ال commissariat يقضي الغرض. ويلي ما عنديش الدليل. مريم الزبير الغزالة الظريفة، لا البوليس بهذيك النمرة ب l'adresse IP غيعرفوا منين خرجوا دوك الميساجات. سيري حبيبه ال commissariat. Oui. Oui, bonjour. Allô. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir Maya, tu m'entends? Je t'entends. Tu peux enlever ta caméra, s'il te plaît? Oui, attends, une seconde. Alors, دابا كتبتي لي في commentaire عندك افكار انتحاريه. Exactement. عادي، زعما ماشي شي حاجه جديده على البشر. الاغلبيه كيكون عندهم الضغط ولا une petite dépression ولا une dépression، كيجيهم افكار انتحاريه. ولكن اش كتسناي انك تمشي عند psychiatre rapidement؟ J'ai essayé, Maya, là, j'ai essayé, mais On essaie franchement, pas, on n'essaye pas, on prend un rendez-vous كنمشيو. لا مشيت chez un docteur, chez un, pardon, un psychologue, pas un psychiatre, un psychologue, mais en fait, il m'a dit que j'étais dans une période de deuil parce que j'ai perdu mon père. Ah oui, j'étais dans une période de deuil ديال الوالد الله يرحمه et tout. Mais après, ça n'a pas passé. Donc, Ça n'a pas passé. Est-ce que tu as fait une thérapie? J'ai fait une thérapie après Combien de la séances? thérapie. À peu près 5 séances. C'est pas suffisant. Là, je te parle en vrai. Mais l'histoire d'elle, c'est plus... Comment tu oses croire qu'en 5 séances, un thérapeute peut t'aider? Oui, c'est vrai. Tu as raison. Tu as raison. Il faut suivre un peu plus, mais des fois, c'est trop fort. Moi, je sais pas comment te dire. Même dès que l'envie de partir et faire les thérapies, ça te donne plus envie. Parce que d'abord, en fait, le truc ne s'est pas arrêté la mort de mon père. Je me suis mariée avec la mauvaise personne parce que j'étais une période de deuil. Donc, j'ai fait un mauvais choix dès le départ. Bien sûr. J'avais, en fait, ouais, exactement. J'ai pas donné le temps pour que je me sens encore mieux. Donc, avec la mauvaise personne, il y a d'autres conséquences que j'ai eues dans ma vie. Par exemple, j'ai perdu mon boulot, mon boulot carrément. J'ai eu un enfant et là, je me retrouve en plein divorce avec un enfant. Exactement. Vraiment, j'ai fait la gaffe de ma vie. Maintenant, l'enfant, أنا, j'ai du mal à regarder mon enfant. J'ai fait quelque chose de mal de le ramener dans cette vie. C'est demain matin que tu pars voir une psychiatre. D'accord. C'est demain matin que tu vas voir une psychiatre, pas une psychologue. هاد الكارثة كلها اللي طارية خاصك غدا الصباح تصبحي rendez-vous de psychiatre. Malheureusement, j'arrive pas. اسمعي ليا. بغيتي ولا كرهتي, il faut faire ce que tu n'as pas envie de faire. Tu n'as pas le choix. Maintenant, il y a un enfant. Il a combien d'années l'enfant? 2 ans. حبيبة, tu es en pleine dépression كارثية. Mais en urgence, va voir une psychiatre. Et l'enfant, le problème, il a des problèmes de social interaction. Il a eu les... C'est parce que... باقا ما تعالجتيش من الصدمه د le deuil، هذا كتجوجي، درتي un mauvais choix، هذا كتولدي. C'est normal que داك الدري غتخرج فيه شي حاجه. دابا عندك un enfant avec واحد l'handicap، زائد نتيا عندك مشكله في مخك، زائد جمعتي هادشي كله، c'est normal يجيوك des idées suicidaires, c'est tout à fait normal. J'ai perdu, j'avais un salaire de 30 000 et j'ai gâché. نقول لك ما كتشاوروش. منين انتي كنتي واحده في une dépression ولا كنتي في une période de deuil، قلت لكم مليار مره ما كنتصاحبوا ما كنتزوجوا. انت مشات الجواج de merde، الخدمه مشات لك الخدمه. ايوا حبيبه سي شوفي، هادي زائد هادي تساوي هادي. ها علاش كندير اللايفات. Le deuil زائد تلاقاي براجل تساوي كارثه. Donc of course غادي تمشي لك خدمتك، and of course 99% غديري une grossesse. Le pire, Maya, le pire, j'ai fait un projet avec lui, j'avais hérité de l'argent, j'ai fait un projet avec lui, j'ai tout perdu mon argent, j'ai tout plaqué en l'air. Exactement. Alors que ouais, même donc, le petit effort pour le faire pour son fils et pour moi. Et la dernière, il y a sa famille qui كيدخلوا كيبقاو يعايروا كيقولوا des choses qui sont vraiment dégueulasses عليا et tout, malgré tous les efforts que j'ai fait, malgré moi, maintenant je m'en fous de leur avis, entre parenthèses, ça between brackets, je m'en fous pas. On ne dit que des choses اللي on s'en fout pas vraiment. Mais حبيبه ديالي، الحل الوحيد اللي عندك هو tu dois te prendre en main avec une spécialiste. Tu n'as pas le choix. Ouais, tu as raison. Je vais partir demain matin, comme tu m'as dit. Ou je vais essayer de faire. أنا, là, c'est la seule chose qui me reste. Ouais, de l'enfant, je veux pas vraiment le voir. وإلا عزيز Le عليك voir ton chez enfant راه خاصك تكوني مقابله ta santé mentale. Exactement. دابا, exactement, tu as raison. Même دابا, j'arrive même pas à l'aider autant que أنا دابا فهاد la situation qui اللي ولات كيبان لي tout est. J'ai un blocage partout. J'ai vraiment un Va te blocage. faire J'arrive pas à trouver. شوفي، il faut, au bout d'un moment, il faut. واش ما عييتيش؟ ما عييتيش من انك كتشكي؟ فين هو ton plan d'action؟ واش ما Ouais, tu as raison. عييتيش من انك j'ai ça et plan d'action, issue de sortie كاينه psychothérapie, psychiatre en urgence. او غتبقاي تشكي ما غتقضيش غرض، ما Là, غاديش tu as raison. تحلفي على راسك انك tu vas changer ta vie. زعما au bout d'un Maya, moment mais عيقتي والله au bout d'un moment حشومه وعارفه راسك ça va pas. سيري حبيبي عند ال professionnel quand même. D'accord. أنا, je vais prendre en main. Je vais partir chez un professionnel, comme tu le l'as choix dit. دابا. J'ai pas تخيلي le choix. بحال دابا انا ضربت يدي مع دجاجه والدم كيسيل. البنات، ضربت يدي مع دجاجه، الدم كيسيل، ناري والدم دم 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 دم. البنات، شفتوا الدم كيسيل؟ عرفتي الدجاجه بنت الحرام، شي الدجاجه اش دارت ليا؟ نوريكم الشرجم، شوفوا الشرجم. شفتي انا ما شفتش الدجاجه في الشرجم، شفت ديك الدجاجه ماضيه، شفت الدجاجه ماضيه. شوفوا شوفوا الدم، والدم هابط هابط هابط. شوفوا الدجاجه، اي اح ناري الدجاجه بنت الحرام. شفتوا الشرجم؟ ناري البرد هرس ليا الشرجم باش تهرست لي. شوفوا شوفوا الدم الدم وليد محلوله. Mais ça va pas ou quoi? Mais qu'est-ce que tu vas me dire de faire? Oh, Maya, à ton avis, mon cas, دابا, tu m'as dit un psychiatre, c'est-à-dire il va utiliser يعطيني des médicaments, c'est ça, ياك؟ Oui, tu as besoin. انا بالنسبه لي خاصك تعاوني راسك ب les médicaments. رايي سيري عند psychiatre. هادشي عندك خاصو شويه ديال ال réglage، هادشي عندك شويه مجهد. لا. جاوبيني. لا. دابا انا بقيت كنقول لك شوفي ايدي الدم الدم، شوفي محلوله وكيبان لك اللحم حمار داخل، اش غتقولي لي؟ لا، تقول لي سيري عالجة parce que c'est y a pas moyen زعما. خاصني نمشي les urgences، خاصني نمشي عند les الطبيب urgences. يخيط ليا. ايوا tu es Tu as pareil. raison. انت Tu as جالسه raison. كتشوفي فيها وكديري يدي محلوله، ناري شحال محلوله، بدات كدير لك الكيحات كيحات. لا راه بدات كتخيط وهي راه خانزه وبدات كدو. لا لا كيديا كضرني يديا. Mais va voir، سيري سيري عند الطبيب ويلي واغير ما تسبقي psychiatre يعطيني الدواء، ما بغيتش ناخذ الدواء. يمكن ما يخصك والو، يمكن ما غيخصكش الدواء، ولكن خاصك psychiatre, psychothérapeute. هادشي عندك شويه مجهد. لا. ويلي. بزاف بزاف. ويلي، وعاد عندك مسؤوليه ديال الدري وقالت لك جالسه كتندخ في l'envie de suicide. صافي، اللي طرا طرا، مشاو فلوس، تجويجه د الويل، dépression على dépression على dépression على dépression. ما صافي نقطعوا لك ليك. وسيري نقيها وسيري ديري لها les traitements ديالها. D'accord. Et je tiens à te remercier là vraiment pour ce que tu fais. Je vois vraiment que tu fais un contenu magnifique Merci. et tu aides beaucoup des gens. دابا, actuellement, بحال فيقتيني vraiment, j'étais en train de penser هكا بحال شي حد كيغرق في شي océan ولا شي حاجة، il n'arrive pas à s'en sortir، ما كيدير حتى شي plan Tu d'action pour peux, faire. tu peux. On est في واحد الوقت où tu peux sauver ta vie. Tu peux. Tu as un enfant qui a besoin de toi. انت غارقه. Exactement. ولدك غارق، راه ما جاتش. خصك تعلمي تعومي، ما كتعرفيش تعومي. صافي. D'accord. Merci infiniment, Maya. باي باي، بسلامة. Bisous, bye bye. باي. خاصني نهبط ال live ونعاود نطلع.